The seventh presentation of the cardiovascular physiology, which is having a title of Regulation of Diameter of Arterioles. Regulation of diameter of arterioles احنا طبعا عارفين ان الارتريول are the terminal branch of the arterial system. arteriole يا اولاد هي اللي فيها المكان الاساسي بتاع total peripheral resistance، اللي يوسعها يقلل الريزيستنس يقلل الدايستول، اللي يزودها الريزيستنس دي يعني يعمل constriction فيها يزود الريزيستنس يزود الدايستوليك بريشر. Character of the arteriole. أول حاجة عندهم loss of the elastic element وزيادة في السموث muscle layer. نمرة 2 have great resistance to blood flow، وبالتالي ال blood pressure drop من 80 ل 30 ملم mercury في المنطقة دي and act as a sphincter between arterial and venous system. نمرة 3 have rich sympathetic vasoconstrictor fiber وشوية parasympathetic vasodilator fiber. نمرة 4 they are sensitive to chemicals of the blood as blood gases, hormones, metabolites and pH change. نمرة 5 endothelium in their wall can synthesize chemical mediators تعمل constriction زي الاندوثيلين مثلا سيروتونين أو dilatation زي الاندوثيليوم derived relaxing factor. The only site which arteriole can be seen is in the retina. عايز تشوف الارتريول تدور على الشبكية بتاعتنا بفحص قاع العين اللي هو الفندس examination. ايه هي الفانكشن اوف arterioles؟ اول حاجة determination في peripheral resistance زي ما قلت لكم قبل كده. They are called resistance vessels because they control the peripheral resistance and arterial blood pressure بالتالي mainly diastole. نمرة 2 they control blood flow to tissue by change their diameter عن طريق الفازوديليتيشن أو الكونستريكشن. ده شكل الارتريول، ده مكانهم. إذا كان ده الأورطة ودي الميجر ارتري زي مثلا راديال ارتري أو فيمورال ارتري، هيبقى الترتيب الثالث هم الارتريول وبعد كده يخش على الكابيلاري يرجع فينيولز فين ثم فينا كافا. Factors regulating arteriolar diameter. عندنا local regulatory mechanism. local يعني حاجة في مكانها. أول حاجة الأكسجين tension. normal partial pressure بتاع الأكسجين هيعمل partial constriction and this is maintained كمان بالvasoconstrictor tone اللي جاي من البريسور area. نقص الأكسجين هيدي direct dilator effect على الارتريولار smooth muscle except البلمونري vessels، ودي حاجة غريبة. النقص الأكسجين هناك بيعمل constriction وده ليه فايدة. لما نيجي ناخد بقى respiration هنعرف فايدته ايه. الأكسجين لاك هو الموست potent dilator in the heart على الكرونري vessel while carbon dioxide excess هو الموست potent dilator جوه CNS منطقة الcerebral circulation أو البرين. when the metabolic activity of the tissue بتقل البارشال بريشر بتاع الأكسجين بيزيد وده يعمل constriction. لو الميتابوليك اكتيفيتي زادت هنا الأكسجين تنشن هيقل يا أولاد وده يليد لدايلاتيشن. طيب بالنسبة للميتابولايتس حاجة تانية في اللوكال ريجولاتوري ميكانيزم. لما التيشو بيبقى هايبر اكتيف some metabolic change بتحصل زي مثلا زيادة السي او 2 والاسيدوزس زيادة الهيدروجين والاوزمولاريتي بتتغير والبوتاسيوم بيتغير الادينوسين بيتغير، وهنا هيجي لنا حاجة اسمها اكتيف هايبريميا والرياكتيف هايبريميا. هايبريميا زيادة البلاد فلو، اكتيف increase في البلاد فلو at an active tissue بالدايلاتيشن اللي بيحصل بتراكم الميتابولايتس. زي لو عملنا حركنا ايدينا بسرعه الفيست بتاعتنا نعمل قبضه ونفتح ونقفل نفتح ونقفل هنبص نلاقي ايدينا هتحمر بعد شويه، دي اسمها اكتيف هايبريميا. اما الرياكتيف هايبريميا زياده البلاد فلو للتيشو، هنا بقى بيجي باي accumulation of metabolite عشان temporary occlusion of its blood supply. عايزين نشوف الرياكتيف، نرفع الكف بتاع جهاز الضغط على الارم نستنى 3 4 5 دقايق، هنلاحظ ان عشان حصل اسكيميا وتراكم للميتابولايتس هيحصل حمار في الفور ارم. Intrinsic mechanism أو الأوتو regulation هي ال ability of the tissue to regulate its blood flow according to its need. الميكانيزم عندنا مايوجينيك عندنا ميتابوليك. المايوجينيك حكايتها ايه؟ لما البلاد فلو بيزيد لتيشو محدد هيعمل ستريتش في الفاسكولار سموث ماسل، الستريتش ده هيعمل ديبولاريزيشن في السموث ماسل ترد باي فاسكولار سموث ماسل ترد باي كونتراكشن وبالتالي يقلل البلاد فلو للنورمال. دي المايوجينيك ثيوري. اما الميتابوليك لو البلاد فلو لاورجن قل هتتراكم الفازودايليتور ميتابولايتس
وتعمل dilatation which will increase the blood flow back to normal, washing the accumulated metabolite and removing its effect. رابع فاكتور local constrictor substances. الانجرد arteries والarterioles بتconstrict powerful due to serotonin release from blood platelets أو كمان factors تانية بتطلع من injured tissue. خامس فاكتور local temperature. drop في التيشو temperature لdirect constrictor effect. والزيادة في التيشو temperature هيعمل vasodilation. زي ما بنقف قدام فرن ولا حاجة هنلاحظ ان وشنا بيحمر او ايدينا بتحمر، وده عشان dilatation بتأثير زيادة الحرارة. Substances released by endothelium. الاندوثيليوم بيطلع حاجة اسمها ثرومباكزان A2، ممكن يطلع كمان بروستاسايكلين. الاثنين طالعين من حاجة اسمها أراكيدونيك أسيد بإنزيم اسمه سايكلو أوكسجينيز إنزيم. بروستاسايكلين ده طالع من الاندوثيليوم وبيعمل فازودايليتيشن وانهبت بليتليت اجريجيشن. اما ثرومباكزان A2 ده عكسه، بيطلع من البليتليتس ويعمل لنا كونستريكشن ويعمل زيادة في البليتليت اجريجيشن. two substances بينهم بالانس يا ولاد و in controlling the vascular diameter and the platelet plaque formation. الاسبرين بقى اللي بياخدوه الناس كبار السن فوق الاربعينات، وده بننصح بيه الناس كلهم فوق سن 40، اللي هو الاستايل سالسيليك اسيد، ده بيعمل irreversible inhibition في السايكلو اوكسجينيز انزيم، وبالتالي كمان resynthesis of the enzyme by platelet need long time. عشان تصنع هذا الانزيم بيحتاج وقت كبير، while the lifespan of the platelet تقريبا few days من 4 ل 7 ايام. So there is decrease في formation of thromboxane A2، وبالتالي الغلبة بتبقى للبروستاسايكلين يعمل vasodilation و inhibit platelet aggregation، وبالتالي الاسبرين is used to prevent clot formation. اما الاندوثيلين هنا بقى في منه 3 انواع. each is polypeptide 21 amino acid formed في الاندوثيليال cells وده released by stretch of the vessel وبيعمل potent constriction، positive inotropic كمان action على الهارت وvasoconstriction في الكروناريز وstimulate الالدوستيرون والكاتيكولامين ريليز، ممكن يعلي الضغط، decrease renal blood flow ويزود الرينال vascular resistance يقلل حجم البول. مش بس كده strong constriction في الفاسكولار smooth muscle especially الفينز وده most potent action. الاندوثيليوم derived relaxing factor ده identified as nitric oxide وده synthesized من الارجينين امينو اسيد، بيزود cyclic GMP وبيعمل vasodilation وده inhibited بالميثيلين بلو وده released بالاندوثيليوم under the effect of bradykinin substance P والvasoactive intestinal peptide as a mediator for their vasodilator effect. كل المركبات دي بتعمل dilatation ازاي؟ انها بتزود ال EDRF اللي هو الاندوثيليوم derived relaxing factor. Its deficiency في حالات الاندوثيليوم injury هيؤدي الى loss في الفازودايليتور effect وبالتالي الكونستريكشن هيحصل لان الثرومباكزان A2 هو ال predominant causing constriction. كمان atherosclerosis hypertension و impotence failure of erection by vasodilatation في الميل genital organs. central بقى regulation او systemic regulation اللي فات ده كان local. هنا في عندنا vasoconstrictor fibers sympathetic vasoconstrictor في parasympathetic vasoconstrictor. هنشوف sympathetic constrictor noradrenergic بتطلع من lateral horn cell of the thoracolumbar segment of the spinal cord where they discharge continuously عشان ال descending tonic excitatory impulse من البريسور area لو فاكرين vasomotor center في المظلة leading to generalized partial constriction بنسميه sympathetic vasoconstrictor tone. كمان الفازوكونستريكشن او الفازودايليتيشن بيجي بزياده او نقص هذا التون، تمام، which is determined by activity of the vasomotor center. stimulation في الفازوموتور سنتر بيزود الكونستريكتور تون اللي بيزود البريفرال resistance والارتيريال blood pressure and vice versa. اما الباراسمباثيك كونستريكتور هنا بقى مفيش فازوكونستريكتور باراسمباثيك معروفين، لكن باراسمباثيك ستيموليشن للقلب هيعمل coronary constriction هنا by decreasing الميتابوليك activity و elevation في الاكسجين تنشن، وهو بقى اللي بيعمل الاثنين دول بيعملوا الفازو كونستريكشن للكرونريز. يعني ما فيش باراسمباثيك كونستريكتور ده لانه بيهدي شغل القلب، تتراكم يعلى الاكسجين والميتابولايت تقل ودول ليهم كونستريكتور افكت.
الفاز دايليتور بقى فايبرز، في سمباثيك دايليتور. ايوه، كل السمباثيك انترفنشن او انرفيشن البلاد فيسل بتعمل كونستريكشن ما عدا، خدوا بالكم، كورونري وذيس اوكير indirect بزياده الهارت ريت ونتيجه السمباثيك، وده بيزود الميتابوليك اكتيفيتي ويقلل الاكسجين، وده يعمل لنا الدايليتيشن، يعني ميتابوليك ثيوري اوف اوتو ريجوليشن. كمان في عندنا سمباثيك دايليتور للسكليتال ماسل، ودي كولينرجيك يا اولاد، بتطلع ستايل كولين، ودول بيبتدوا يشتغلوا dilating the blood vessel of the skeletal muscle even before the start of the exercise and help in increasing skeletal muscle blood flow during the exercise. This system can be activated by sudden strong emotion، وبالتالي يحصل widespread dilatation، severe hypotension، brain ischemia، ممكن يعمل syncope أو fainting attack. طيب السبلانكنيك اريا blood vessel of this area reach وهاير في النمبر بيتا ادرينوسيبتور عن الالفا والبيتا، هي اللي بتعمل دايليتيشن. يبقى الثلاث اماكن سمباثيك، كرونري indirect عن طريق الميتابولايت، سكليتال ماسل دايركت عن طريق stimulation of cholinergic، وسبلانكنيك اريا بالبيتا ادرينوسيبتور. سويت جلاند كمان ده الرابع، هنا sympathetic cholinergic للسويت جلاند، their activity controlled بالهيت loss center في الانتيريور hypothalamus. طيب هل في parasympathetic dilator؟ The only parasympathetic fiber which are definitely dilator هي اللي رايحة للجنتال organ اللي هي السكرال outflow. طيب في antidromic dilator؟ وهنا بقى لما يحصل stimulation للبين receptor بأي painful stimuli، inflammation أو scratch أو pain prick، دي بتعمل dilatation في adjacent blood vessel mechanism عن طريق local action reflex stimulation of the pain receptor، هيطلع impulse traveling along sensory nerve رايحة ناحية CNS تحسسنا بالألم لحد they reach a branch they travel along it antidromical، يرجع في اتجاه معكوس ويروح بالlocal action doesn't involve طبعا CNS، هو ده branch من الافرنت، and when they reach the arteriole هيعملوا إطلاق لسubstance P، ودي بتعمل vasodilation على الارتريول، وبالتالي الاريا اوف انفلاميشن بتبقى لونها ريد او بنسميها فلير. هرمونال ريجوليشن، هنا circulating constrictor substance، مين هم الحاجات اللي بتعمل constriction؟ نمرة واحد كاتيكولامين، نمرة اتنين رينين انجيوتنسين، وهكذا. كاتيكولامين sympathetic stimulation بيعمل release of adrenaline noradrenaline which circulate in the blood، وبتعمل some effect of sympathetic nervous system on the arteriole. اما الرينين انجيوتنسين لسه قايلينه قبل كده ان في الميكانيزم بتاع slowly acting regulation of blood pressure، بنقول ان نقص البلاد بريشر رينال اسكيميا هيستيموليت جاكستاجلوميرولار اباريتس، تطلع مين؟ الرينين ده هيشتغل على انجيوتنسينوجين يحوله لانجيوتنسين 1 بالكونفرتيز مينلي في اللنج، يدي انجيوتنسين 2 ست شغلانات. اول حاجه سترونج ارتيريولار فازوكونستريكشن 50 مره زي النور ادرينالين، الدوستيرون ريليس من السوبرارينال يعمل صوديوم ووتر ريتنشن يزود حجم الدم، ستيموليشن اوف انتي دايوريتيك هرمون اللي هو الفازوبريسين يقلل اليورين فورميشن، ستيموليشن نور ادرينالين وده يطلع نور ادرينالين يعمل كونستريكشن، ستيموليشن اوف ثيرست يزود الووتر انتيك، يزود البلاد فوليوم، يزود البلاد بريشر، ستيموليت دايركتلي سولت اند ووتر ريتنشن من الكدني يعمل لنا زياده في البلاد فوليوم. some of the angiotensin 2 ممكن يتحول لانجيوتنسين 3 بالانجيوتنسينيز انزيم. الريسبتورز الانجيوتنسين 2 هي ال 81 وال 82. فاسوبرسين او الانتي دايوريتيك هرمون ده potent constrictor، بس خدوا بالكم بيطلع هو من البوستيريور بيتيوتري عشان يدي الايفكت ده عايز يحصل sharp decrease في البلاد فوليوم بسيفير هامرج، وعشان يطلع بكميه كبيره تعمل constriction. The normal amount doesn't affect the arterial blood pressure، لكن لو الليفل بقى greatly enough it causes marked elevation of the blood pressure، وبالتالي play important role في حالات الاكيوت hemorrhage. الميكانيزم بيشتغل عن طريق V1 receptor الموجود في الفاسكولار سموث ماسل عشان يزود الكالسيوم concentration في السموث ماسل، زاد الكالسيوم يحصل constriction يزود البريشر. لو لعب على V2 ريسبتور موجودة في الكدني في النفرون هيزود cyclic AMP، وهنا هيزود البرميابيليتي بتاعت السيلز الووتر واليوريا وسم others، هيزود الاكسترا سيلر فلويد فوليوم يعلي الضغط باك تو نورمال. طيب هل في circulating dilator substances؟ ايوه الكاينينز يا اولاد، ودي polypeptide potent dilator they are plasma كاينين اللي هو البراديكاينين and the tissue كاينين اللي هو اسمه كاليدين،
ودول synthesized من البريكورسور كاينينوجين بالكاليكرين انزيم في البلازما أو تيشو after الأكتيفيشن. الاكشنز بتاعتهم فازو دايليتيشن عن طريق اطلاق الاي دي ار اف اللي هو الاندوثيليوم ديرايفد ريلاكسنج فاكتور يعمل ماركت ديكريس في البريشر. كونتراكشن في السموث ماسل بس فين؟ في الريسبيراتوري سيستم، ممكن يعمل اتاكس او برونكيال ازمه. ستيموليشن اوف بين ريسبتور بيألم، بيزود الكابيلاري بيرميبيليتي يعمل ويل او اديما. بيشتغل از ميدياتورز للفازو دايليتيشن في الاكتيف ساليفري جلاند، وليه بوزيتيف كيموتاكسس يعني اتراكت الوايت بلاد سيل في مكان العدوى. atrial natriuretic peptide ال AMP ده secreted من اسمه atrial يبقى من الهارت atrium. Others are secreted from the brain and من الهارت كمان ventricle. They are secreted امتى بقى تطلع ال atrial natriuretic peptide؟ نمرة واحد، لو زاد صوديوم كلورايد انتيك ده هيزود الاوزمولاريتي، يزود حجم الدم، يزود الفينوس ريتيرن، يزود سنترال فينوس بريشر، اي حاجه تعمل ستريتش للاتريوم تنبهه. طيب بلاد فوليوم لو زاد، immersion في الووتر اب تو neck مع زياده الفينوس ريتيرن، زياده سنترال فينوس بريشر بمحاليل او دم، زياده انترافنتريكولار بريشر نتيجه الانقباض، و it decreased في rising from supine to erect posture. الاكشنز ناتريوريسيس يعني يرمي صوديوم في اليورين، vasodilation also decreasing blood pressure، يقلل الالدوستيرون سكريشن، يقلل الفاسوبرسين اللي هو الاي دي اتش هرمون سكريشن، ويقلل الرينين ريليس، وكمان بيعمل decrease الانجيوتنسين 2 formation. Thank you very much my dear student.